وهنا جيناكم للبيت البارد اسمه هذا هنا مثلا بفلفل اسود. هنا عندك ليمون، ليمون اصفر، ليمون اخضر. يا بنجدة ده كاميلا، كاميليا. ها مش كاميلا تي. كاميلا اسمها بلومة. Das ist Kamelie. Also wir haben auch Kamelie bei uns im Garten. Hm? Ja, riecht nicht nach dem Tee, was anders. Oder vielleicht. Riechen aber, sie riechen sogar stark. Das sind alles Kamelien hier. Hm. Sehr schön ist hier, dieses Haus. Sehr, sehr schön. Außer die Dame hier redet viel. Ich will rauchen, aber wir gehen, wir gucken vielleicht nachher. Das ist meine Kamelie. يسوي منه شاي. Das ist jetzt alles aus Asien, nicht? Oder nicht Asien? Weil die haben hier so eine Teile. Asien, Europa, sowas. Oh, die haben wir im Irak sehr viel. Ich weiß nicht, was das ist. Ich habe gedacht, Olive. Oliven. Eukalyptus. Eukalyptus. Haben wir sehr viel. Habt ihr überhaupt nicht? Das gibt's nur in Australien. Nein, wir haben. Sie sieht so aus. Der Panda, in China gibt es ja auch. Der Panda-Bär lebt da. Ach, die redet viel, die Dame hier. Sehr viel. هذا نقول لهم على استراليا، مال استراليا. طبعا احنا هسه حاليا بالحلقة الثالثة
من هاي الحدائق، الحديقة اللي اسمها بوتانيشي جارتن برلين. هاي الحلقة الثالثة، إذا تردون تشوفون الحلقة الأولى والثانية اللي قبلها، تكتبون على فرنسا الجامعي من داخل ألمانيا بوتانيشي جارتن وتطلع لكم الحديقة وتقدرون تشوفوها. طبعا هاي الحديقة كلش كبيرة هنا ببرلين، بها أقسام كلش هواية، يعني من آسيا، من أفريقيا، من أمريكا، من العراق، ما تكو بها هواية ناس والف من كل العالم. يعني شكو زرعة بالعالم موجودة هنا، شجار ورود كل شيء، بس أكثر شيء الشجر مو الورود، لأن هي حديقة مال شجر مو مال ورود. يعني حتى فواكه، شكو شغلات يعني بالعالم كله موجودة هنا. مثل ما قلت لكم اسمها بوتانيشي جارتن، شوفوا هاي الوردة شلون حلوة. شي روعة يعني، عن جد يعني روعة. طبعا هاي الحلقة الأخيرة من الحديقة خلصت، الحديقة كلها خلصت، شفنا كلها. إن شاء الله تعجبكم الحلقة مال اليوم حبايب القلب، أو بوساتي لكم، ولا تنسون تدعمونا، تدعموا القناة. خوش عيني، هاي هنا طبعا مال الصحاري كلها. طبعا مال الصحاري كلها هنا موجودة. يلا حبايب، أتمنى عجبتكم حلقة اليوم. كان معاكم مصطفى من ألمانيا من قناة فرومنس جيرماني، وبوساتي لكم وتحياتي، مع السلامة.